بسم الله الرحمن الرحيم. في الجزء ده ان شاء الله هنبدأ نتكلم على فكرة الاوتوميشن وربط الاوتوميشن مع الداتا اناليسيس. محور الفيديو النهارده هو انا هبدأ اتكلم على فكرة الاوتوميشن وربطها مع الداتا اناليسيس من خلال الباور بي اي، ولكن قبل ما اتكلم في تفاصيل الموضوع خلينا نفهم اصلا ايه معنى كلمة اوتوميشن. اوتوميشن هي عملية اتمتة، الاتمتة المقصود بيها حاجة بتحصل فانا ببدأ اعمل ورك فلو معين. الورك فلو ده بيحصل عن طريق اوامر معينه انا بديها للبرنامج يقدر يشتغل من خلالها، والاوامر اللي بديها له دي هي يعتبر التريجر بتاعه. التريجر ده مجرد ما بياخد الاكشن معين بيبدا تتنفذ اوامر معينه نتيجه ورك فلو ثابت. تعال اوريك الموضوع بشكل عملي ومبسط اكتر من كده. لو رحت على البلاتفورم الخاصه بالN8N وابتديت اخش على الورك فلو اللي انا عاملها، الورك فلو دي عباره عن ايه؟ عباره عن بدايتها فورم بالنسبه لي، والفورم دي بتسمع في جوجل شيت، وبالنسبه لي انا عامل هنا دي اكتيفيت للواتساب والجيميل في الاجزاء دي عشان يبداوا ما يتفاعلوش معايا في نفس الورك فلو. طيب باختصار شديد، انا مجرد ما بسلكت على الجزء ده كده دبل كليك بيبدا يفتح معايا الفورم بالنسبه لي اللي هي بالشكل ده، اللي ببدا من خلالها بعمل تيست على الموضوع ده. مجرد ما بعمل الجزء ده بيبدا يديني الفورم دي بيقدر يملاها اليوزر بالنسبه لي اللي هم الاشخاص المعنيين بالتاسكات، يبداوا يملوا الفورم دي بتسمع جوه الجوجل شيت بالنسبه لي، بتسمع لما اعمل دبل كليك بتبدا الداتا تجيلي هنا في الاوتبوت بالشكل ده، ويبدا يحصل عليها الورك فلو اللي بتمشي بيها عشان يبدا يديني داتا معينه. كل الحالات والوايرز دي اسمها كلها ورك فلو. البدايه ده بالنسبه لي هو اسمه التريجر ده هو اللي بيبدا ياخد الاكشن الاولاني بالنسبه لي، وكل دي هي عباره عن وايرات ونودز متوصله داخل ورك فلو بالكامل عشان يبدا يديني النتائج الموجوده بالشكل ده قدامك. طيب ايه هي اشهر المواقع اللي بتقدر توفر لي عمليه الاوتوميشن دي؟ في عندي اكتر من بلاتفورم بتقدر توفر لي عمليه الاوتوميشن دي. اول واحد بالنسبه لي هو عباره عن zapier.com. ده بالنسبه لي بيقدر يوفر لي عمليه الاوتوميشن. بمجرد ما بعمل هنا لوج ان ببدا اعمل ستارت للورك فلو بتاعتي وابدا امشي في مرحله الاوتوميشن الخاصه بشغلي. تاني موقع بالنسبه لي هو موقع make.com. ومجرد ما برضو بتعمل هنا لوج ان عليه بيبدا يوفر لك عمليه الفري بتاعتك تقدر تشتغل عليها وتقدر ترفع شغلك كله. تالت موقع بالنسبه لي هو موقع N8N، وده يعتبر اشهرهم واسهلهم في التطبيق، وبيميز كمان ال N8N هي عمليه الاي اي ايجنت. هو عباره عن اتصاله بكل الانتجريشن الباقيه تساعدك في بناء الورك فلو بتاعتك. ده كده بريف سريع عن الاوتوميشن وايه هي تطبيقات الاوتوميشن وايه اشهر المواقع اللي بتقدر توفر لي موضوع الاوتوميشن ده. طيب تعالى نبدا نروح لمحور الفيديو بتاعنا ونبدا نتكلم على الداتا اناليسيس اللي ابتدينا نربطها من خلال فورم معينه. عن طريق الفورم دي مجرد ما بتتملى بتبدا يحصل عمليه اوتوميشن معينه ويبدا يحصل الابديت ده داخل الباور بي اي. البلاتفورم دي عباره عن ايه؟ ده عباره عن ديلي ريبورت. ده بيديك زي تقرير يومي ايه اللي بيحصل بالنسبه لك كراجل مانجر او كراجل تيم ليدر او سيكشن هيد. بيبدا يديك الفيدباك اللي بيحصل مع التيم عندك من خلال الاعمال اليوميه المتكرره. بيديك هنا بريف عن الديلي ريبورت ده هو عباره عن ايه. هو عباره عن سامبل ديلي ريبورت بيكون كمان كاستمايز على البيز السبيسيفيك تاسك وريسبونسابيلتي المهام الرئيسيه بتاعه كل حد داخل المنظومه بالنسبه لك. لو جيت هنا هتلاقي هنا قائمه هوم، دي القائمه الرئيسيه بتاعه البرنامج. هتبدا بعد كده تلاقي ديبارتمنت وبعد كده بروجكت انجينير ريبورتس. مجرد ما اروح لديبارتمنت هيبدا يديني الاقسام عندي والتشعب بتاعها عامل ازاي. هرجع تاني باك وهبدا اروح لبروجكت هيبدا يديني المشاريع بالنسبه لي والتسلسل بتاعها موجود ازاي. هبدا اروح لانجينيرنج هيبدا يدخل لي على مرحله المهندسين ويقول لي تراكنج المهندسين على المشاريع عامل ازاي. ونفس الفكره لو رحت للريبورتس هيبدا يديني تقرير بكل حاجه حصلت من بدايه المشروع لحد الان بناء على الفورم اللي بيبداوا يملوها. وتعالى نرجع هنا للقائمه الرئيسيه ونبدا نتكلم على تفاصيل الموضوع. اول حاجه هنا بيبدا يديني جنرال انفورميشن، بيقول لي هنا عدد المشاريع اللي انا بتراك عليها حوالي 9 مشاريع. الديبارتمنت نمبر الاقسام اللي بتقدر تعمل كفر على 9 مشاريع هم بالنسبه لي 4 اقسام. تيم المهندسين بالنسبه لي هم 11 مهندس. التوتال تاسكس هم عباره عن 56 تاسك. 56 تاسك ده عباره عن التاسكات اللي بيبداوا يملوها من خلال الفورم الموجوده في اللينك ده او اللي موجوده في اللينك ده. مجرد ما بس بضغط هنا على اللينك ده بيبدا يديني الفورم اللي هبدا املاها وهبدا اتكلم معاكم على تفاصيل الفورم دي. ارجع تاني هنا باك وابدا اشوف تحت بيقول لي انجينيرنج تيم. هو التيم الاستراكشر بالنسبه لي هو عباره عن 3 اشخاص. تيم الاركتكتشر هم عباره عن 3 اشخاص. الكتريكال شخصين، الميكانيكال 3. طيب بعد كده بيديني ريبورت تاسكس. هو عباره عن عدد التاسكات لحد الان هم 56 تاسك.
في منهم 33 ورك ان بروجرس، في منهم توتال سند تاسكات خلصت بالفعل، هي بالنسبه لي 12 تاسك اتسلم، في منهم تاسكات بي على سي هي بالنسبه لي تاسكين، في منهم حاجات فيها تعديلات حوالي 9 تاسكات. طيب يبدا يديني تحت هنا الجزء بتاع المشاريع. لو انا رحت مثلا وليكن هنا الجولدن جيت، هيبدا يعمل ريفرش للجزء ده ويبدا يديني المنطقه بتاعه جولدن جيت في الجزء ده. طيب لو جيت مشروع زي ده وليكن ابتديت اختار المشروع ده، هيبدا يديني اللوكيشن بتاعه بالنسبه لاحداثياته على الماب، موقفها ايه بالظبط، فين المشروع، وابتدى يعمل فلتريشن لكل الداتا اللي موجوده فوق وتبقى الداتا اساين على المشروع ده فقط. قال لي هنا توتال التاسكات على المشروع ده هم عباره عن 9 تاسكات بس، في منهم 3 ورك ان بروجرس، في منهم 4 سند تاسكات خلصت، وفي منهم تاسكين لسه فيهم شويه تعديلات. اما في الكود بي على سي بالنسبه لي مفيش اي تاسكات فيهم، اجمالي التاسكات بالنسبه لي هم 9 تاسكات. طيب تعالى نبدا نروح لتابه ثانيه زي ده، وهبدا اروح هنا وليكن هنا على الديبارتمنت. مجرد ما سلكت على الديبارتمنت بيبدا يديني الهيكليه والاستراتيجي والاورجنايزيشن بتاعه تقسيم التيم عندي بالنسبه كاقسام. طيب لو جيت في البدايه خالص كده وابتديت اشوف، هو بيقول لي بالنسبه لي كاونت اوف ديبارتمنت هم عدد الاقسام بالنسبه لي 4 اقسام. مجرد ما بسلكت على الجزء ده بيقول لك انا عندك قسم المعماري كهرباء، قسم ميكانيكا، قسم الاستراكشر. وليكن انا سلكت على الاستراكشر بالشكل ده، ابتدى يديك الاشخاص المعنيه جوه القسم ده. ابتدى يديني هنا عبد الرحمن، ابتدى يديني هنا شهاب، ابتدى يديني هنا زياد. طيب سي اخترت زياد بالشكل ده، ابتدى يقول لي تراك زياد مكفر على انهي مشاريع بالظبط. بيكفر على مشروع وليكن اكس واي زد اي، هي دي المشاريع اللي بيبدا يكفر عليها الباشمهندس ده. طيب وليكن تعالى نروح على الجزء الخاص بالكهرباء، هتبدا بيتراك عليه اكتر من 2 مهندسين، كل مهندس معاه مشاريع معينه. مجرد ما اخترت المهندس ده فيبدا يقول لي والله المهندس ده بيتراك عندي على اكتر من مشروع، دي عدد المشاريع اللي بيتراك عليها المهندس ده. اذا انا بالتالي من خلال البلاتفورم دي ابتديت اشوف عدد الاقسام، وكل قسم فيه مين الاشخاص المعنيه بالشغل جوه القسم، وكل مهندس اساين على كام مشروع بالنسبه لي. نفس الفكره لو جيت للمهندس ده هبدا الاقي المهندس ده اساين على المشاريع دي. نفس الفكره لو جيت لميكانيكا بالشكل ده وابتديت وليكن اختار الشخص ده، فبالتالي الشخص ده اساين على 3 مشاريع دول. طيب هبدا اروح هنا كلير سلايزر، هيبدا يديني فلتريشن لكل الداتا اللي موجوده عندي. مجرد ما بروح للجزء اللي تحت ده وسلكت عليه بالشكل ده، بيبدا يفتح لي المشاريع اللي انت بتتراك عليها بالشكل ده. هيبدا يديك المشاريع بتاعتك ويأساين دايما على البلاتفورم الخاصه بأوتوديسك كونستراكشن كلاود، ويبدا يديك فعلا المشاريع اللي انت اساين عليها هنا بالشكل ده. دي اسماء المشاريع اللي انت بتبقى اساين عليها. تعالى نرجع باك ونبدا نروح على اللينك اللي تحت بالشكل ده. وزي ما قلت لك اللينك ده واللينك الاولاني هما بالنسبه لي خاصين بالبلاتفورم الخاصه بالفورم دي. تعال نرجع باك تاني. لو جيت سلكت على الجزء اللي تحت ده هيبدا يفتح التشانل، هتبدا تلاقي كل جديد تخص البيم تكنولوجي. طيب هرجع باك، نفس الفكره ده مربوط بلينكد ان عندي، هيبدا يفتح لينكد ان بالشكل ده. طيب ارجع باك وتعالى نبدا نروح على المشاريع اللي انا اساين عليها. طيب مجرد ما سلكت على المشاريع بالشكل ده بدأ فتح لي كل المشاريع المتاحة بالنسبة لي. قال لك هو عندك 9 مشاريع، دي أسماء المشاريع بالنسبة لي، كل مشروع من دول أصين عليه مين الأشخاص. وليكن جيت على مشروع زي ده، مجرد ما هضغط عليه سلكت بالشكل ده هيبدأ يقول لي مين الأشخاص المعنية اللي داخل جوه المشروع ده. فبالتالي هنا اخترت دول، وليكن اخترت باشمهندسة شذا بالشكل ده، هتبدأ تقول لي الباشمهندسة دي في المشروع ده هي قسم معماري، هي اللي اساين على المشروع ده. طيب تعالى سلكت على الجزء ده هتلاقي هنا استراكشر، نفس الفكره اخترت ده بالنسبه لي هو راجل كهرباء. نفس الفكره رحت على مشروع زي تحت ده كده واخترت هنا وليكن عبد الرحمن، هيبدا يقول لي عبد الرحمن ده قسم انشائي، وبالتالي هو ده اللي بيتراك على المشروع ده. طيب نفس الفكره هنا خلاص كله بقى بنفس التسلسل، تقدر تتراك مين في انهي مشروع بالظبط. يبقى ده بيديك اورجانيزيشن تشارت بالنسبه للمشاريع اللي انت اساين عليها. طيب تعالى ننزل تحت، هيبدا يديك هنا المهندسين بالنسبه لك. موقف المهندسين هم بالنسبه لي 11 مهندس، وهو ده اللي لقيناه قدام خالص لما قلنا عدد المهندسين هم 11 مهندس بالشكل ده. تعالى نرجع لانجينيرنج بالشكل ده وسلكت عليها كده، هيديني فعلا التوتال هم 11 مهندس. 11 مهندس توزيعهم بالشكل ده، دي اساميهم، وابدا سلكت على اي مهندس من دول بالشكل ده. ابتدى يقول لي المهندس ده هو بالتالي اساين على المشاريع دي، وحاله
كل تاسك معاه واصله لفين. يعني هنا بالنسبه لي التاسك اللي معاه هي حاليا لسه ما زالت ورك ان بروجرس، لان هنا بيتابع الستيتس خاصه بالتاسكات اللي معاه. وليكن اخترت جزء زي ده كده، هيبدا يقول لي الباشمهندس ده بالنسبه لي هو اساين على مشروعين، بس في المشروع ده في عنده واحده سند وفي عنده تاسك تانية لسه شغال فيها ورك ان بروجرس. طيب تعال نشوف واحد تاني بالشكل ده، وليكن نيجي على الجزء ده. هتلاقي هنا المهندس ده في المشروع ده معاه تاسك بالنسبه له فيها موديفيكيشن وتاسك تانية فيها ورك ان بروجرس. طيب هو انا اقدر اتراك على الاورجنايزيشن ده من خلال المشروع بالنسبه لي هنا؟ يعني اخترت المشروع ده، هيبدا يحصل فلتريشن لكل الحاجات الموجوده داخل الاورجنايزيشن ده، وتبدا تجيب المشروع اللي انا سيلكتد عليه بالشكل ده. بالنسبه لي المشروع ده هو اساين عليه 6 مهندسين، ودي عدد المهندسين اللي اساين عليه. نفس الفكره لو اخترت مشروع زي ده، هيبدا يقول لي المشروع ده بالنسبه لي هي المهندسين اللي شغاله عليه مين بالفعل. كل حاجه هبدا اجيبها هيبدا يجيب لي اساين على المشروع ده، لان انا بالفعل اخترت المشروع ده. نفس الفكره رحت للمشروع ده بنفس التراك وبنفس الاتجاه. هتلاقي التابه اللي بعد انجينيرنج هي التابه خاصه بالريبورتس. مجرد ما اروح لها من الجزء ده، او هتبدا تروح لها من الجزء ده، طيب هتبدا يديك ريبورت بكل الحالات اللي حصلت من عندك من خلال ملئهم للفورم دي. طيب الريبورتس دي هي عباره عن ايه؟ انت هنا مجرد ما بتختار سيلكت للتايم، يبقى انت هنا بتعمل تراكنج على الوقت. بالنسبه لي بختار وقت معين، بيبدا يعمل عمليه فلتريشن لكل الداتا اللي موجوده، تراكنج على التاريخ ده. طيب هبدا اطلع من الجزء ده كده، وهبدا اشوف انا محتاج ايه تاني. وليكن انا هسلكت على شهر مايو بالشكل ده، هيبدا يجيب لي الداتا الخاصه بالشهر نفسه. يبقى هنا بتراك على مانثلي هنا بالشهر، اما هنا بتراك على ديلي باليوم الواحد. هبدا اعمل هنا كلير فلتر بالشكل ده، وابدا اشوف الريبورت ده هو عباره عن ايه. هنا بيقول لي اسم المشروع، وهنا حاله التاسكات اللي جوه، يعني ايه التاسكات الورك ان بروجرس. فبالتالي اعطاني هنا لو عملت الجزء ده كده، هيبدا يديني والله بالنسبه لي المشروع ده وليكن اسمه جولدن جيت، فهيبدا يديني الحاجات الورك ان بروجرس جوه المشروع ده. فبيقول لي في بعض الحاجات لسه اسبلت، في حاجات كونكريت دايمنشن لسه شغالين فيها، كل ده تحت تابت الورك ان بروجرس. نفس الفكره في الكونكريت دايمنشن، نفس الفكره في الفلورنج، في الار اف تي، في الار اف تي تاي سلاب. طيب لو نزلت شويه كده وجيت مثلا وليكن على المشروع ده، هتلاقي المشروع ده اسمه سولاري. في الستيتس اللي جوه المشروع ده في حاجات بالنسبه لي موديفيكيشن لسه، تعديلات. ايه نوع الحاجات اللي فيها تعديلات؟ هتلاقي في تاسك خاصه بالبيلدر وورك، تاسك تانية خاصه بالفيرست سلاب، يبقى دول التاسكين اللي سب ليست جوه الموديفيكيشن. طيب هتلاقي الجزء اللي تحت ده بيتكلم على السند، ايه الحاجات اللي اتبعتت كسند بالنسبه لي. هيتلاقي بالنسبه لي بلوك وورك وكوردينيشن والسلاب بتاعت الاس او جي. طيب مين الاشخاص كان تراكنج على الجزء ده؟ كان اول واحد وليكن احمد طارق، تاني واحد احمد علاء، تالت واحد بالنسبه لي هو احمد علي. طيب الحاجات دي خلصوها فعليا امتى؟ خلصها يوم 9/6/2025. التاسك دي خلصها يوم 10، التاسك دي خلصها يوم 11. نفس الفكره بالمثل لكل الحاجات اللي موجوده عندك في المشاريع. يبقى الجزء خاص بالريبورت ده هو بيريبورت لل9 مشاريع اللي انت اساين عليهم، اللي اتكلمنا عليهم في الاول في الجزء ده. يبقى ده ريبورت بيتكلم على ال9 مشاريع، وزي ما قلت لك هتروح لهم من التابه الخاصه بالريبورت، او هتروح لهم من التابه دي. مجرد ما بتسلكت عليها بالشكل ده، جاب لي كل تقرير حاله كل مشروع بالنسبه لحاجات الورك ان بروجرس، بالنسبه لحاجات السند، بالنسبه لحاجات الموديفيكيشن لكل المشروع، ومين المهندس اللي اساين على الداتا دي او التاسكات دي، والتاسكات دي خلصت بأني تاريخ فعلي بالظبط. طيب انا مش عايز ابحث بالتراك ده، انا عايز ابحث بالتراك الستيتس. يعني ايه؟ يعني انا عايز اعرف الحاجات اللي جت عندي كود سي او كود بي على سي للمشاريع كلها. فبالتالي هبدا اختار هنا الستيتس واختار كود بي على سي، فيبدا يعمل فلتريشن لكل الداتا اللي عندي، ويبدا يقول لي الحاجات دي موجوده في انهي مشاريع بالظبط. بعد ما عمل فلتريشن قال لي ده موجود في مشروع وليكن اسمه اي سيتي. في حاجات بالنسبه لي هي كود بي على سي، كانت الجزء ده والجزء ده، ودول كانوا اصلا للمهندس ده والمهندس ده، وكان بالتاريخ ده. طيب تعالى نبدا نشوف الحاجات اللي فيها تعديلات بالشكل ده. قال لي الحاجات اللي فيها موديفيكيشن بالنسبه لي المشروع ده كان فيه تعديلات، المشروع ده كان فيه تعديلات، المشروع ده والمشروع ده والمشروع ده، وابتدى يعمل برضه فلتريشن. هتلاقي نفس العدد اللي موجود هنا هو نفس برضه العدد الموجود في الجزء ده. اذا انا هنا بختار الستيتس بتاعت حاله مشروع، بيبدا يتجاهل اسامي المشروع ويدور ويفلتر على حاله الستيتس فقط لا غير. نفس الفكره لو رحت ليه ورك ان بروجرس، هيبدا يديني كل الداتا دي كانت بالنسبه لي ما زالت حاجات لسه شغاله وما اتقفلتش، ودي التواريخ بتاعتها بالنسبه اليوم وبالنسبه للتوقيت بالظبط الفعلي.
طيب توتال التاسكات كان 33. بالنسبه لي السند مفيش ولا واحده عمل لها سند، هم لسه ما زالوا 33 لسه ورك ان بروجرس. هنا نفس الفكره بالنسبه لي الكود بي على سي مفيش. 3 اشخاص كانوا شغالين في الحاجات في الاستراكشر، 3 اشخاص شغالين في ديسيبلين اركتكتشر، شخصين في الكتريكال، 3 اشخاص في ميكانيكا. معدل الاشخاص اللي اشتغلت تكفر الشغل اللي موجود فيه ورك ان بروجرس هم 11 مهندس، ودي المان باور بتاعه اسامي المهندسين اللي اشتغلوا. وحاليا في الموديفيكيشن ما كانش فيه اي تعديلات. نفس الفكره دي عدد الديبارتمنت اللي كانت بتكفر على الحاجات الخاصه بالورك ان بروجرس. ونفس الفكره قلت لك تقدر تتابع ده عن طريق ان انا مجرد ما سلكت على مشروع معين بيبدا يحصل فلتريشن لكل الداتا اللي موجوده عندك ويجيب لك مشروع معين بعينه. زي ما قلت لك قبل كده محتاج ترجع باك، بتضغط هنا بتبدا يوديك باك للصفحه الرئيسيه بتاعتك. واي حاجه انا ابتديت اعملها بالشكل ده وتقدر تسلكت على مالتي سلكت بالشكل ده يقدر يجيب لك اكتر من مشروع زي ما بيعمل دلوقتي فلتريشن، وبيبدا يعمل ريلود للداتا اللي انت محتاجها ويجيب لك شكلها بالوضع ده، وتبدا تروح للداتا اللي انت محتاجها في اي اتجاه. طيب لو انا جيت هنا على الجزء ده ببدا اعمل كلير من اي فلتر انا عملته، مجرد ما بسلكت عليه بيبدا يطلع لي من اي فلتر عملته عندي في المشروع. تعال نتكلم على اخر حاجه هي فكره الفورم، ازاي هملي الفورم وازاي الابديت ده هبدا احس بيه. لمجرد ما سلكت على الجزء ده ابتدى يفتح لي الفورم اللي متكريته من خلال البلاتفورم الخاصه ب N8N. ده بيديني الديسكريبشن على الديلي ريبورت اللي بيتعمل. بالنسبه لي هاجي هنا واختار وليكن الاسم، وليكن هنا هبدا اختار احمد علي، وركز معايا في الاسماء عشان هنبدا نشوف الابديت ده هيحصل ازاي. وليكن احمد علي ده هنبدا نخليه على المشروع وليكن ده، يبقى احمد علي على مشروع اسمه سولاري، ونقول احمد علي ده وليكن هو قسم ميكانيكال. وابدا اختار التاسك اللي كان بيشغال عليها، وليكن هو كان شغال على شوب دروينج، وابدا اقول الاليمنت اللي كان شغال عليه، وليكن الاليمنت اللي كان شغال عليه هو جراوند فلور سلاب. وابدا اروح هنا للجزء ده بالليفل واختار ليفل جراوند ليفل، وابدا اشوف الرول بتاعته هو كان شغال بالنسبه لي شوب دروينج. سلكت على الستيتس، موقف الستيتس التاسك اللي معاه هقول وليكن هنا بالنسبه لي هي سنت، وكانت بتاريخ اليوم فعليا، وهبدا اقول له في الاخر هنا صمت. افتكر معايا احمد علي على مشروع سولاري ميكانيكا كان معاه شغل شوب دروينج وعمل له سنت، وابدا اخد ده كده سنت. يبدا يقول لي هنا فورم سبميتد، فبالتالي كده حصل له تخزين للداتا. هو ده التريجر اللي ابتدى ياخد منه الاكشن. هتبدا الورك فلو دلوقتي تتفعل، وهبدا اروح للباور بي اي ديسك توب بالشكل ده، وهبدا اروح هنا اعمل ريفريش. هتبدا تلاقي كل الداتا بالنسبه لي اتغيرت بالشكل ده. وتعالى نشوف موقف احمد علي اللي اتكلمنا عليه كان في المشروع موقفه ايه. لو جيت هنا رحت على التابه الخاصه بالانجينيرنج وابتديت ادور على الجزء الخاص بالمهندس احمد علي اهو، وبسلكت عليه في الجزء ده وادور على حاجات الخاصه بمشروع سولاري، وبسلكت عليه هلاقي بالفعل في واحده زادت سند بالشكل ده كده. تعال نبص عليها في ريبورتس، ولكن نبص عليها بتاريخ النهارده نشوف فعلا جت ولا لا. هبدا ابص على الشكل ده وابدا اشوف تاريخ النهارده، انا بالنسبه لي 13/6، فابدا ابص هلاقي الجزء ده فعلا خاص باحمد علي وعمل شغل شوب دروينج، بالتالي عمله دلوقتي. وده التاريخ بالنسبه لي 13/6/2025 اللي هو بتاريخ النهارده، وعامله بالظبط الساعه 8:31 هو وقت تسجيل الفيديو ده. فبالتالي ابتدى يحس بالابديت معايا بالشكل ده كده. هبدا اقول له هنا كلير فلتر، وتعالى نبدا نروح للفورم دي ونبدا نعمل لها هنا ريلود ونعمل شخص تاني. وليكن هبدا اختار وليكن هنا بالنسبه لي شهاب الدين، وهبدا اختار من هنا من شهاب، وابدا اقول وليكن شهاب ده على مشروع اسمه سوما باي، وهختار من هنا الديسيبلين الخاص بيه اللي هو ستراكشر، وابدا اقول والله هو كان شغال بالنسبه لي كونكريت دايمنشن، وليكن خليها بس كابيتال كونكريت دايمنشن، وابدا اقول الاليمنت اللي كان شغال عليه ستيرز، وابدا اقول الليفل اللي كان اساين عليه، وبالنسبه لي هقول وليكن الروف ليفل وهو كان شغال في الستيرز، وابدا اقول الرول بتاعته هو كان شغال بالنسبه لي 3 دي موديلنج، وابدا اقول هنا وليكن تعالى بس نصحح دي بما انه شغال موديلنج، فبالنسبه لي مش شغال كونكريت دايمنشن يبقى شغال هنا موديلنج. دي التاسك اللي كان معني بيها، وهبدا اقول له وليكن بتاريخ النهارده توتال تمام، وابدا اقول له هنا الستيتس بتاعها وليكن هو لسه شغال في التعديلات بالنسبه لي موديفيكيشن، وابدا اقول له هنا سبميتد فورم سبميتد، وهبدا اعمل هنا مينيمايز
وابدا اروح للجزء ده وابدا تاني ابدا اعمل ريفريش بالشكل ده. ابتدى يعمل لي فعلا ريفريش بالشكل ده، وابدا اسلكت على الجزء ده واشوف الحاجات كانت بتاريخ 13/6 وهو تاريخ النهارده. كان بالنسبه لي كان احمد علي بس، هتلاقي دلوقتي نزل معايا احمد علي ونزل معايا شهاب اللي هو الاسم ده والاسم ده، ودي التاسكات اللي معني بيها هنا وده التاسكات اللي معني بيها هنا، وده التوقيت بتاعهم هما الاثنين، وده اختلاف الدقائق والثواني بين التاسك دي والتاسك دي. اذا انا بالنسبه لي قدرت احقق داشبورد كامله ابتدت تديني تراكنج على كل حاجه بتحصل في المشروع، سواء على الديبارتمنت، سواء على البروجكت، سواء على الانجينيرنج، سواء الريبورتات الخاصه بكل مشروع، واقدر اتراك على كل مشروع بالنسبه لي من الاجزاء دي. وفي نفس الوقت دي الايكونز اللي بتقدر تقول لي انا فين من كل مشروع بالنسبه لي واقدر اروح له ازاي، واقدر اتابع كل ده كمان من خلال الاي سي سي. مجرد ما بسلكت على الجزء ده بيبدا كمان ياساين الموضوع ليا على الاي سي سي، ويبدا يقول لي فين المشاريع اللي انت اساين عليها بالشكل الملحوظ ده. طيب تعال نرجع لمينيمايز للجزء ده. كده انا شرحت لك الموضوع بشكل عام، ايه هي استخدامات الاوتوميشن، ايه هو الاوتوميشن، ايه ازاي تقدر تطبق الاوتوميشن. ممكن تاخد نفس الفكره دي ولكن تقدر تطبقها على بي اي كيو سواء خاصه باي ديسيبلين، بالنسبه لك مش هتفرق، المبدا واحد. تقدر تطبق ده باستخدامك للداينامو، تقدر تطبقه زي النهارده محور الفيديو مع الداتا اناليسيس والباور بي اي، تقدر تطبقه في اكتر من اتجاه. وزي ما قلت لك المنصات الخاصه بالاوتوميشن، في عندك اكتر من منصه خاصه بالاوتوميشن، عندك زابير، ماك دوت كوم، عندك اشهرهم N8N. كمان تقدر تتراك على الموضوع ده وتقدر تعمل ببلش لللينك ده. مجرد ما حد ياخد اللينك ده هيبدا يحس بالابديت، لان انا عامل سكادول للابديت بيحصل وليكن كل يوم بعد الساعه 7، فبالتالي اي شخص هيخش يملى الفورم دي يوميا هيبدا يحصل ابديت، ولكن الابديت عشان يبدا يحصل هنا بيحصل بعد توقيت معين. مستني اشوف ارائكم وتقييماتكم للموضوع، ولو حابين تشاركوني بافكار جديده نبدا نتراك عليها ونعمل افكار تانية تحت امركم. وهسيب لك اللينك الخاص بالداشبورد دي بحيث تقدر تتراك على الموضوع ده وتشوف الموضوع بيمشي ازاي واحده واحده. يا رب اكون فدتكم بقدر المستطاع في فهم وشرح المنظومه والورك فلو بيمشي ازاي. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.